سلام بنات، سلام الزينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ça va وتكونوا en très très bonne santé. جبت لكم اليوم فيديو كما يحب خاطركم، وفي هذه la vidéo جات يعني في وقتها مع عيد الحب. Eh ben كتروا لي les j'aime، ان شاء الله تعجبكم وما نطولش عليكم. هاي نبداو la vidéo تاعنا. ولهنا كما تشوفوا مازلنا مع les modifications اللي في الدار، وكما promis تكم في une vidéo déjà فاتت قلت لكم كي راكب lustre هذا ن partager معاكم كيفاه جات la décoration. و normalement remarqu يتو بلي lustre تاعي هذا جاي simple moderne، جاي la forme تاعو circulaire. وكيما partag يت معاكم قبل command يتهم les deux lustres lampadaire تاعو شريتها معاه، جاي aussi كيف la même forme بعد. وخليت lustre هذا بالنيلون تاعو pour le moment حتى نتفرغ لها ونمسحها bien. ولهنا كيما تشوفوا بديت في la tarte. هذه la tarte سهلة بزاف يا البنات، ان شاء الله تجربوها وعلى بالي بلي تعجبكم وما تشبعوش منها. واول حاجة يا البنات واش درت فيها، استعملت فيها زوز عظمات بدرجة حرارة المطبخ مع كاس غير ربع السكر، ونخلطوها مليح مليح. انا خلطت بيدي برك باه ما نفرزعش الدنيا، parce que مازالت لي الخدمة بزاف بزاف في الكوزينة ومانيش حابة نكثر الماعن باه ما نبقاش نغسل. زدت لها لهنايا كاس غير ربع حليب، خلط aussi مليح. و les ingrédients تاعها يا البنات في متناول الجميع و recette très facile، presque كلش بالكيل تاع كاس غير ربع. كيف لهنا زدنا لها كاس غير ربع الزيت ونبقاو نخلطو مليح، كل مرة نضيفو حاجة نخلطو مليح مليح باه يتجانس لنا ال mélange تاعنا. و la remarque البنات la plus importante اللي ديما نحكي عليها هي il faut toujours تغربلي هادوما les ingrédients secs كيما الفرينة كيما الكاكاو باه ما يديرولكش les bulles في ال mélange تاع la tarte تاعك. زدت لها كاس فرينه مع زوز مغارف كبار كاكاو، bien sûr بعد ما غربلتهم، ونخلطهم مليح. وشوفوا يا البنات لكن الفرينة تاعكم تشرب هذاك liquide اللي خلطناه، لكن شربته وبدات تتعقد ما نزيدوش نص كاس اللي زدته انا دركا، والى ما شربتوش زيدوه. ولهنا زدت كيس خميره كيميائية، خلطت مليح كما قاعدين تشوفوا كيفاه ولا الخليط تاعي تجانس كامل. و je préfère يا البنات تستعملوا moule جاي moyen برك وجاي rectangulaire باه ت profit يو le maximum من la surface تاعو كي تجيو تقصوا les étages تاع la tarte تاعكم. واش راح نقول لكم، ما يكونش تانا صغير بزاف باه ما يجيوش عاليين بزاف. وكي نوصلوا يا البنات l'étape هادي نروحوا نشعلوا ال four تاعنا على 180 درجه. وانايا استعملت la cuisinière، رحت شعلتها ما درتش ال four، شعلته من تحت 30 minutes. وكي تشوفيها طابت تبقاي تعسي فيها، كي تشوفيها طابت من تحت ترجعيها من الفوق même pas 5 minutes وتنحيها. Et pour la crème يا البنات اللي تجي ما بين des étages تاع la tarte تاعنا خيرت le goût تاعها وشوكولا. تبعوا معايا les étapes اللي راح نعملهم معاكم باش تشوفوا كيفاه تتخدم. لهنايا في كاسرونه نحطوا نص لتر حليب، ما يهمش فايض ولا مش فايض، نزيدوا له كاس سكر مليان، زوز مغارف نشا كبار، الا ما عندكش نستعمل زوز مغارف فرينه، زوز مغارف كاكاو. و de préférence البنات الكاكاو اللي نستعملوه يكون مر، ونبقاو نحركو مليح بمغرف على نار متوسطه حتى تبدا تتعقد لنا la crème تاعنا. نزيدو لها باطا شوكولا، ما تهمش la marque تاعها، l'essentiel جاية noire. ورجعوها يا البنات à petit feu حتى نتاكدوا بلي ذابت لنا هذيك شوكولا تاعنا كاملة. وكي نتاكدوا بلي ذابت نزيدوا لها مغرف صغيرة تاع زبدة ونبقاو نحركو، نطفيو عليها pardon، ونبقاو نحركو مليح حتى نذوب لنا ديك الزبدة. و c'est bon كملنا la crème تاعنا، نحطوها à côté تبرد. وباه نشرب يا البنات les étages تاع الكيكه تاعي واش استعملت؟ استعملت كاس ماء مع نص كاس سكر، درت شربات عادي، زدت لها sachet تاع vanille، حركتها مليح، وفي la fin زدت لها tranche تاع citron ونخليها تغلي مليح وما نحيوهاش حتى نشوفوها حتى هي بدات تتعقد تتعسل لنا مليح باه نحيوها ونحطوها تبرد. ولهنا بعد ما طابت لنا الكيكه تاعنا وخرجنا البلاطو وجبنا ال moule تاعنا، انا خيرت moule هكا moyen برك تاع les cœurs، وبديت نقص بالوحدة قبل ما تبرد خلا. Voilà كيما قاعدين تشوفوا. ولهنا لازم تربحي l'espace ما بيناتهم وتعرفي وين تحطي ال moule تاعك وتقصيهم باه تكثري les étages تاعك وديريها عالية ولا تكثري le nombre تاع les tartes تاعك. وباه نربح الوقت يا البنات ذوبت quantité صغيرة من الشوكولا اللي نعتها لكم قبل، اللي حطيتها في la crème au chocolat. ذوبتها في حمام مريم ودهنت بها ال moule هذا، la forme تاعو des cœurs. وهذا le moule en silicone déjà كان عندي قبل يا البنات، حاجة ما زدت شريتها. راحت لي l'envie خلاه بعد زلزال اللي صرا في ترك وسوريا، ربي يرحم خاوتنا ويوسع عليهم مساكن ويخلف على اللي خسروا ديارهم والحاجة العزيزة عليهم. و l'essentiel البنات نرجعوا la vidéo تاعنا. لهنا حكمت ال moule تاع ال cœur اللي déjà قصيت به الكيكه تاعنا، حطيت la tranche الاولى وستفتها مليح في بلاصتها. ولهنايا جبت fourchette وثقبتها بها باه تشرب لنا sirop اللي درتو مليح شربات هذيك voilà، وشربتها مليح كيما تشوفوا باه تجيني معسله الله الله وطريه، نحب الحاجة طرية. وزدت حطيت فوق la base تاعي la crème au chocolat هذيك اللي تعقدت لنا، حطيتها من الفوق. وسيو تكثروا يا البنات باه كي نحطوا les fruits تاعنا يجيو محكومين فيها، ما نحطوهاش هي ك couche خفيفة ومن بعد نحطوا les fruits capables هذوك les étages يهربوا على بعضها. و les fruits البنات الحاجة المليحه في la tarte هادي هما حاجة اختيارية، مش obligé عليكم ديروا واش درت انا ولا ما بليش انا ولا type spécifique، مش انا obligé عليك تخلطي، كل وحده واش تحب واش متوفر عندها من الاخر. ولهنا بعد ما شارجيت l'étage تاعي la base تاعي ب les fruits اللي حبيتهم انا و la quantité كل وحده وكيفاه تحب، زدت l'étage deuxième وبريسيتو bien فوق la couche تاع la crème تاعي باه هذوك les fruits يحكموا بلاصتهم في la crème وما يتحركوليش les étages كيما قلت لكم ويهربوا من بعضهم. وكيما درت في l'étape الاولى حكمتها بال fourchette ثقبتها كامل وزدت شربتها بال sirop تاعنا voilà كيما قاعدين تشوفوا. ونزيدو نعاودو نفس l'étape، نزيدو نحكمو la crème au chocolat ونحطوها فوق l'étage هذا deuxième كيما قاعدين تشوفوا. نعاودو نستفو les fruits تاعنا فوق هذيك la crème كيما درنا بعد la fois passée. ولهنا حبيت نكثر les fruits parce que ما نكذبوش على بعضنا، كل ما تكثري كل ما يجي goût تاعها هايل. هما la base très nécessaire في ال goût و même في la décoration البنات، هما اللي يمدوا la tarte تاعنا دوك les couleurs vivantes. ولهنايا ولات واجدة باه نحط l'étage الاخري البنات، حابة ندير فيها 3 étages. وكما تشوفوا لهنا حبيت نقلبه لكم باه تشوفوا كيفاه طايب من الفوق ومن التحت جا مقرمش وفي النص جات طايبه مليح mais طرية. l'essentiel البنات هنا حطيت la couche الاخرى، هي normalement ما نشربهاش mais انا حبيت نشربها ودرت la même méthode اللي نعتها لكم déjà بقبل. حكمت la fourchette وثقبتها وزدت حطيت ال sirop تاعي بلا ما نزيد نعاودوها. Voilà و la quantité اللي خدمناها هي البنات الكيكه دير لكم 3 tartes كيفك بعد. ولهنا يا حبوباتي وصلت l'étape تاع la finition، حكمت la crème au chocolat وجبت la spatule تاعي وسيت نغطي بها كامل la tarte تاعي même على les côtés تاعها. Voilà كيما قاعدين تشوفوا. و juste حبيت نقول لكم يا البنات انا وراجلي ما نحتفلوش بعيد الحب، الحب كل يوم مش شرط يوم واحد، هو وال réveillon. نطيبوا حاجة مليحة برك اللي نحبوها، حاجة sucrée aussi مليحة نحبوها، c'est tout. الفايدة كي يعود يحبك ويقادرك هذاك هو الصح. احنا عندنا les anniversaires هما اللي نوجدوا لهم يدون نفرحوا فيهم، نديروا فيهم les photos pardon، نضحكوا، mais هادوما العياد non jamais مشنا مربوطين بهم خلاص. ولهنايا البنات كيما تشوفوا وجدت روحي ولبست قشي وباه نخرج نشري cadeau راجلي. وهذه la vidéo يا البنات فيلميتها بيوم قبل وحطيتها لكم على la vidéo تاع اليوم. وكما قلت لكم خرجت حبيت نشري حاجة simple برك لراجلي، وحبيت نمدكم نصيحة برك البنات. يا حبيبتي كي تعودي تخيري في ال cadeau تاع خطيبك ولا تاع راجلك، الحاجة la plus importante هي ال cadeau بحد ذاته، مش obligé الحاجة تاعك تكون غالية وهو ما يحتاجهاش même pas. لازم حاجة يحبها وتعجبه ولا ناقصاته، لازم ديما ديري في بالك بلي راح يفرح بيها ويستعملها صح، مش حاجة تعجبك انتي تروحي تشريها. هذه هي la faute اللي يديروها النساء la plupart تاع النساء. وسيرو ماركيتو يا حبوباتي بلي la miroir جبت لها les lampes تاعها وبدلت لي تكسرو، mais l'installation تاعها ما درتهاش، ما جاتنيش nécessaire نديرها surtout كي رجعتها للصالون. ولهنايا البنات بعد ما ديكوريتها وكملتها وريقلت la garniture تاعها، كيما تشوفوا حطيت فيها شوية تاع banane شوية تاع اناناس، شوكولا كانت عندي ماروجا برك، حطيتها تبرد وقدمتها. وحبيت نصورها لكم، عجبتني le résultat خلاه وفرحت بيها. وانا حبيت نبدا لكم بال plat sucré تاع. السهرة parce que هو الصح. العشاء كل وحده واش تحب طيب، واش يحب راجلها، واش عندها في الدار، واش قضات. و les cœurs هادوما يا البنات اللي خدمتهم معاكم في ال moule هذاك تاع السيليكون، حشيتهم بالكيكه تاعي، لميتها فتفتها ولميتها مع la crème au chocolat، وحطيت معاها الكاجو، حلوة بوترك، الكوكا و c'est bon. هذا مكان. ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo يا البنات. شهيتكم في الجنة حبوباتي، ان شاء الله تكون عجبتكم la recette، ما تنساوش تجربوها والله ما تندموا، بنينه صح واقتصادية وفي متناول الجميع وحاجه présentable خلاص. هذه la partie الاولى، و la partie الثانية بربي ان شاء الله انا نحط لكم فيها واش préparيت للعشاء، كيفاه وجدت la table تاعي، واش لبست، كيفاه maquillيت et tout. راح نpartager معكم كلش كلش، مش كيف la vidéo هذه الاولى. L'essentiel يا البنات، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، وما تنساوش تدعموني ب j'aime باه نactiver شوية نحط لكم la partie deuxième. ومرحبا بالمشتركات جدد والقدم، نحبكم بزاف بزاف، تهلاو في رواحكم، bye bye.